هيتطلقوا تنصحهم بايه؟ لا ازاي؟ براد بنت؟ مين براد بنت؟ انا عارف انجلينا، مش انجلينا جولي دي عارفها اهو. عارفها؟ عارفها اهو. تعرف عنها ايه؟ انا اسمع ان ابوها يعني كان كان اكبر صاحب مصنع جيلي، فيعني هو اتسمى المنتج اللي هو الجيلي ده على اسمه، يعني انجلينا جيلي، فهو اتسمى على اسمه، فده اللي انا اعرفه عنه يعني. هم مين دول؟ هم دول انجيلا وجوليا. انجيلا وجوليا؟ مش دول ولاد عم؟ انجيلا وجوليا؟ كنت فاكرهم اسماء كده؟ ولاد عم؟ وبعدين بقى هو اكيد زعلان منها طبعا عشان الافلام اللي هي بتطلع فيها وكده بيبقى ادوارها مش ولا بد، فممكن هو ده يكون السبب الطلاق يعني. طلاقها من مين؟ من مراد بنت. لا ما ينفعش يسيبوا بعض، يعني مكتوب في الجواز ما ينفعش ادام الزوج كتب وقال بالله، يعني حضرتك ما ينفعش نعيد من الاول. لو براد بيت جاب انجلينا جولي ونزلوا على مصر يصالحها فين؟ يعني ياكلها فين في مصر؟ معلش عيد السؤال تاني. يروح عند الركيب بتاع الكوارع. لا بتاع كشري. ممكن عادي ياكلها دوره على كوبري الجامعه وياخدها النيل، او ممكن ياكلها فين؟ ممكن ياكلها فول وطعميه عادي. هو ابتدى يطلعوا المقطم، لان هو يعني الجو بتاعهم ما شافوش الجو ده هناك كتير، يعني انت فاهماني، يطلعوا المقطم بقى، الحمص الشام، انت فاهماني، مع الذره. الاهرامات. على سفح الهرم؟ على سفح الهرم. ربوا ازاي بس؟ يعني ابوهم هيسيبهم، عيالهم هيحصل لهم ايه بعد الطلاق؟ ايه؟ عيالهم هيحصل لهم ايه؟ بعد الطلاق هيشحتوا، هيبقوا شحاتين في الاشارات. ايوه حاجه لله بقى صح؟ هيتشردوا. يعني هيتشردوا، يعني البنت الصغيره ديت عندها يعني 7 سنين، الصغيره دي 7 سنين ديت، يعني دي مثلا اكيد ممكن لو نزلت مصر برضه ممكن تبيع مناديل، تنحرف. الواد بقى ابنه اندريو، باين اسمه ابنه الكبير اندريو، كده 13 سنه. الواد ده انا على فكره يعني لو نزل هنا وحصل الخلاف ده هيشد كله، والله العظيم. فاحنا مش عايزين نوصل للدرجه دي يعني. دول نجمين هوليوديين، هوليوود اكيد عارف انا بتكلم، فما ينفعش ان هم يوصلوا للمرحله دي يعني، والناس تتكلم عليهم كده. بس انا اتكلمت عليهم يعني عيب. ادعي لهم دعوه حلوه. ادعي لهم دعوه حلوه. بس بالانجليزي. بس الانجليزي بتاعي على قد. يو هيم انجلينا اند مراد بيلي بير يور سيلف. في الكلام هينزل طبعا الترجمه بتاعتي على بير يور سيلف اند هاو ماتش. لا هاو ماتش دي حاجه معلش ثانيه واحده. بير يور سيلف بس، عشان انا الصراحه ده اخر الانجليزي بتاع سنه تعليم مجاني معلش يعني. هي بتحبك يا انتجير رجلي، انا بدلعه واديهم رساله، دادي النهارده عيد ميلادي، خد جولي وروحوا المعادي اشربوا كوبايه زبادي. هي بتحبك يا انت جولي. طب والله انا بنقول لها يا ست انجلينا، يعني الواد مراد والله العظيم 10 على 10، ويعني وانت يا مراد انجلينا برضو يعني قاعده معاك في البيت بقالها كتير يعني، وما ينفعش انتوا تعملوا مع بعض كده، وانتوا ناس كبيره وناس يعني مش هم مشاهير باين. مراد دوت شغال ايه؟